الترويض، إعادة التراصف، نغمة الرياض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. جولة الأمير الهمام محمد بن سلمان، الترويض وإعادة التراصف والتنسيق في الشرق الأوسط على نغمة الرياض. في الحقيقة في السياسة والعلاقات الدولية في تشابك كثير وشديد جدا، يصل في أقصى مداه إلى الصراع، وفي الطرف الآخر التحالف والصداقة ما بينهما يكون هناك تنافس وتوازن في القوى واختبار للقوى ومكايدات وأمور كثيرة تحدث ما بين أو في اشتباك العلاقات ما بين الدول. ولطالما نجحت المملكة العربية السعودية في الحشد على نغمة الرياض. جولة الأمير أختلف كثيرا مع من يضعها مقدمة وتحضير للقاء بايدن. لقاء بايدن وزيارة بايدن للمملكة العربية السعودية هذا سياق، لكن الجولة مشروع تقوم به السعودية بقيادة الأمير محمد بن سلمان منذ العام 2015 إلى يومنا هذا. واستخدمت المملكة العربية السعودية في هذا المشروع كل الوسائل والأدوات، سواء على مستوى السياسات الخشنة أو السياسات الناعمة، وأيضا استخدم ضد الرياض كثير من الأساليب وقفت وتدحرجت وذابت على صخرة الرياض. أستطيع أني أنا أحط 3 محاور في هذه الحلقة: الترويض، إعادة التراصف، نغمة الرياض. هذه ال3 المحاور لما إحنا نجي نتكلم عنها في هذه الحلقة سوف نضع لها عدة شواهد. من ضمن هذا المشروع اللي اعتمد في الأساس على تحالف عربي مع الشقيقة مصر ومع الشقيقة الإمارات ومع الشقيقة البحرين، هذا كان نواة هذا المشروع. بعد ذلك حدثت أمور كثيرة ممكن أنا أضعها تحت عنوان الترويض، سواء مع دول عظمى، سواء مع دول إقليمية كبرى، سواء مع دول أخرى أصغر. بايدن يزور المملكة العربية السعودية. قبل 1.5 سنة في حلقة ماذا يدور حول العلم الأخضر في البيت الأبيض، ومنذ ترشح بايدن قلنا أنه سيأتي وسيشرب القهوة السعودية المرة، شاء من شاء وأبى من أبى. وين تركيا وتنظيم الإخوان وقطر وقناة الجزيرة وكل الترهات اللي حدثت في 2018؟ وين؟ لا أحد. انتهت تماما، مثلما انتهت دعوى النبذ وخلافه. إيران كانت المملكة العربية السعودية هي حجر عثرة أمام مشروعها، واستخدمت عدة تقنيات ووسائل، من الحرب وحتى التحييد وحتى جذب العراق، محاصرة حزب الله. حزب الله الآن هل شعبيته في لبنان هي ذاتها اللي كانت موجودة عام 2015؟ لا. حتى وضع الحوثيين هي ذات الشعبية اللي كانت موجودة؟ أبدا. حتى في العراق الأصوات اللي ضد إيران بدأت تعلو، وعملية جذب العراق باتجاه المحيط العربي سواء من السعودية أو من مصر والأردن عملية سارية وستسير. فين تنظيم الإخوان والقنوات اللي كانت تبعبع واللي كانت كذا؟ انتهت. كان هناك عملية ترويض قامت بها الرياض وقادتها الرياض ومعها أشقائها المخلصين، كانت عملية مركزة. الميليشيات الشيعية نفس الموضوع، سواء حزب الله، الحوثيين، الميليشيات في العراق، تم ترويض الجميع ولا صوت يعلو على صوت
الرياض. كل شيء يعني الحمد لله حققت فيه المملكة العربية السعودية مستويات على الأقل تحافظ على مجالها الأمني والاستراتيجي، والعملية سائرة. وحتى بلد مثل إسرائيل، السعودية لا تعطي كرت مجاني. نعم، إسرائيل قد نشترك معها في كثير من التفاصيل في المنطقة، ولكن ليس هناك عند السعوديين كرت مجاني للتطبيع. قلنا إسرائيل ممكن أن تكون صديقا محتملا، لكن هناك مبادرة وهناك كذا. السعودية تلاقيها واقفة دائما في النص، يعني لا تعطي أحد كريدت حتى تأخذ مو لنفسها أحيانا للمنطقة. هذا حدث مع إيران ومع تركيا. يعني المفاوضات الاستخباراتية مع إيران في الأساس، ولا السعوديين عارفين إيران، في الأساس جذب العراق باتجاهك، مساعدة العراق على التخلص من النفوذ الإيراني المتغول فيه. نفس الموضوع ما عاد نسمع يعني تنظيم إخوان وقنوات وحسابات، كلها انتهت تماما. عملية الترويض التي قادتها الرياض أصبح لزاما بعدها إعادة تراصف في المنطقة. إعادة التراصف هذه كل الناس طبعا الحلفاء والأصدقاء يكادون يكونون معنا في هذا المركب، لكن ما بين الأعداء والحلفاء والأصدقاء هناك أناس أو دول اكتشفت أو حاولت ولم تستطع، أو ظروفها أوقعتها في شر، يعني أو وقعت في شر أعمالها. كل هذا من مفهوم عند السياسة السعودية، لأنها تساعد. الأساس في ذلك أنه أنا خليني أقول لك يا بني اركب معنا، وضعهم في الكفة الأخرى. كل الناس اللي كانت بعبع على الأمير محمد بن سلمان أصبحوا الآن يعني ربما يشكل لهم الأمير طوق نجاة، وربما يكون هذا الأمير الهمام. يعني حتى المعارضين لسياسات هؤلاء أو هذه الدول أو هؤلاء القادة أصبحوا يشتمون من معارضينهم بأنهم هزموا في هذه المعركة. انتهينا من موضوع الترويض اللي ظلم أنه إحنا نقول جولة الأمير هو تحضير لزيارة الرئيس بايدن إلى الرياض. إعادة التراصف في المنطقة بدأت مو من الأول. حاجة الجولة ترى محضر لها من قبل، كونها توافقت هذا شيء طيب يعني، لكن حتى أثبت لكم أنه إعادة التراصف بدأت حتى من وقت عاصفة الحزم، ثم ما تلاها من أحداث، ثم اتفاق العلا، ثم جولة الأمير محمد بن سلمان باتجاه دول الخليج والاتفاق على الحد الأدنى، ثم زيارات لقادة العالم الكبار، بوتين وماكرون وجونسون ووزير الخارجية الروسي لافروف والقادة العرب للرياض. كل هذا تقع في ضمن إعادة التنسيق والتشكيل لمنطقة الشرق الأوسط. ثم تلا ذلك تجديد دماء الحكومة اليمنية والشرعية اليمنية بكل الأطراف الأقوى الموجودين على الساحة، وهكذا نستمر يعني في ذلك وصولا إلى جولة الأمير في مصر والأردن وتركيا. وقد تعقب هذه الجولة أيضا جولات أخرى. إعادة التشكيل وإعادة التراصف هو وضع تنسيق كامل ووضع المنطقة على نغمة الرياض. ما هي نغمة الرياض اللي احنا نتكلم عنها؟ إعادة التراصف الذي نتحدث عنه حتى كان مع مو داخل الإقليم فقط، حتى كان مع منظمات دولية كبرى. وأثناء حدوث الحرب الأوكرانية الروسية
واتفاق أوبك بلس وكيف حافظت عليه المملكة العربية السعودية هي وشقيقاتها في دول الخليج. ولذلك وهذه ملاحظة، ترى منظمة أوبك وأوبك بلس ترى إضافة للدول المنتمية لها أكثر من الدول التي أحيانا خرجت أو تود أنها تخرج، لأن المنظمة نفسها، التحالف نفسه يحميك، لأنك أنت ملزم بتحالفك، ملزم بالمنظمة التي تعمل من خلالها. وهذا كان خط يعني جميل استخدمته المملكة العربية السعودية والإمارات وغيرها من دول أوبك، واستطاعوا إنقاذ سوق النفط من قاعه في مارس وإبريل 2020 إلى أسعار فوق 120 دولار. وكل هذه الضغوط ومحاولة الوقوف بشكل محايد وفتح العلاقات، هذا كلنا نتكلم في إعادة التراصف، فتح العلاقات والشراكات مع الدول الكبرى ومع دول المنطقة، كل هذا يقول أن الفرص قادمة فين؟ في المملكة العربية السعودية وفي منطقة الخليج. وكل هذا تحضير لنغمة الرياض. ما هي نغمة الرياض؟ الشرق الأوسط الذي سيكون أوروبا الجديدة. ما هي تفاصيل هذه النغمة؟ تفاصيل هذه النغمة هو استبدال الميليشيات والأحزاب العابرة للحدود بإيه؟ بالشراكات والاستثمارات العابرة للحدود. التعاون الإقليمي الاقتصادي الاجتماعي الثقافي الشعبي، هذه المنطقة سوف تكون بإذن الله تعالى محور العالم، وهي محور العالم قديما وحديثا. هذه النغمة التي تطرقها الرياض تقول إنه هذا الشرق الأوسط لابد له من منظومة أمنية متكاملة. هذه المنظومة الأمنية تعتمد في أساسها على ماذا؟ على دول المنطقة. وفي ذات الوقت سوف تصبح أهمية هذه المنطقة، سوف تحولها إلى منظومة أمن عالمية كاملة، لأنه هذه المنطقة إذا عطست أصيب العالم بالزكام. وأثبتتها ماذا؟ أثبتتها أزمة أوكرانيا وروسيا. فما بالك بمنطقة تنتج تقريبا نصف طاقة العالم. إضافة إلى ذلك في نغمة الرياض نتحدث إنه هذه العاصمة التي تفتتت على أبوابها كثير من المؤامرات والتحديات والمنافسات ومحاولة أخذ الأدوار ومحاولة كذا، كلها ذابت. هناك إمكانيات ذاتية تتمتع بها الرياض وأشقائها في مصر والخليج لأجل أن يكونوا فعلا نواة إمكانيات ذاتية كبيرة جدا في السعودية، لا على المستوى العسكري ولا على المستوى الاقتصادي ولا على المستوى الاستثماري ولا على المستوى العلمي، ولا نهضة كبرى كاملة. وهناك شركات سعودية عابرة للقارات تأتي دائما برفقة الأمير في جولاته لتحدث فرقا، سواء تكنولوجيا أو على مستوى الطاقة أو على مستوى الغذاء أو على مستوى التعاون الإقليمي أو على مستوى الشراكات الطبية والأدوية، وكل هذه أدواتك. هذا هو المشروع. لما نقول استبدال الميليشيات والأحزاب العابرة للحدود بالشراكات الاستثمارية العابرة للحدود، هذا هو مشروع المملكة العربية السعودية ونغمة الرياض. مصر بلد مهم وبلد لديه نهضة بإذن الله تعالى، ويهم المملكة العربية السعودية، يهم المملكة العربية السعودية أن تكون مصر بلدا ناجحا على كل الأطر والمستويات، مثلما يهمنا أن تكون الأردن كذلك. أيضا حتى تركيا بلد مهم في الشرق الأوسط، كان لها محاولات من سنتين ومن سنتين ونصف، يعني تم إنهاء موضوعها تماما وتم ترويضه، وأصبح الأتراك ربما جاهزون للانخراط في مشروع تقوده الدول العربية وتقوده المملكة العربية السعودية تحديدا. فاكرين القمة الإسلامية؟ فاكرين القمة الإسلامية اللي فيها قطر وتركيا وماليزيا وإيران؟ فين راحت؟
انتهت، لا شيء، لا شيء. لأن السياسة السعودية ما هي سياسة لحظية فقط، هي سياسة مشاريع ثابتة على الأرض. كل الضباب والغيوم اللي كان يتحدث عنها أعداء المملكة العربية السعودية ومنافسيها تم ترويضهم تماما، وأصبحوا إما مقتنعين تماما بنغمة الرياض، أو على الأقل محيدين تماما من الوقوف ضد هذه النغمة. لايك وسبسكرايب إذا عجبكم المقطع، ونشوفكم بإذن الله تعالى على خير.